راه خرج كي المجنون، راه غالبا غادي يمشي غادي يموت ولا شي حاجه، راه ولدك راه ما عندك بوغ غيزوني فيغ ريفينيغ لو بيرسوناج، يرجع على لا ديسيزيون ديالو pour revenir يعني essayer de faire que le personnage revient sur sa décision، تحاول تردو من القرار ديالو. هذا هو الدور ديال لو كور، وهذا الدور راه كاين راه في القصه ديال اونتيغون. واحد لقيت لو كور عندما غيدخل عند كريون بالضبط باش يحاول يقول ليه عافاك، فكر مزيان، فكر في شنو بغيتي دير. الانترفونسيون ديال لو كور بغيت نقول لكم واحد القضيه، هادشي في لا تراجيدي اون جينيرال. مثلا كاين في واحد لي تراجيدي يقدر يدخل باش يغني، يعني الكومونتير ديالو ولا باش يرجع شي واحد على شي قرار بالغنى، يقدر بريسيتاسيون يقول دو لا بويزي، وتقدر تكون اون بارلي. حاجه اخرى، لو كور عنده واحد الدور واحد اخر. قلت لكم جو انويل هو اللي لعب الدور ديال كريون في المسرحيه ياك، ولكن جو انويل حتى هو عنده واحد الكومونتير، حتى هو باغي يبدي الراي ديالو في القصه. حيت انا ماشي غير قلت لكم راه اونتيغون راه ديال سوفوكل ماشي ديال جون انويل، هو غير عاود كتبها وتصحابوا ان جون انويل عاود كتب القصه بلا ما يدير البصمه ديالو الشخصيه. لا هذا خطا، انا ما قلتش هاد الهضره هذه، ما قلتهاش في الاول بطبيعه الحال. اللي كنقول لكم دابا هو ان جون انويل الا عقلتوا فاش قدمت لكم البيرسوناج ديالو، الشخصيه ديالو الحقيقيه، قلت لكم انه كان عنده واحد المشكل في الحرب، انه ما بينش انه عنده ميول سياسي، فناضوا بزاف الناس كيعاتبوا عليه بحكم انه عنده تاثير في المجتمع بالمسرحيات ديالو، قالوا لي علاش ما خديتيش واحد الدور. فجا هو عاود القصه ديال اونتيغون، ومن تما حاول يدوز فيغ باسي سا بونسي، يعني حاول يدوز الطريقه كيفاش كيفكر ولا التوجه ديالو الفكري، حاول يدوزو بواحد الطريقه بحال قلتو غير مباشر. يعني واخا حنا عندنا لا تراجيدي لي بيرسوناج ديالها معروفين، هي مكتوبه من شحال هادي. كيفاش في نظركم انويل غادي يدخل راسو في هذه القصه؟ كيفاش جون انويل غادي يهضر وغياخذ لا بارول وغادي يعبر على نفسه؟ نقول لكم كيفاش، عن طريق لو كور. يعني جون انويل فاش بغى يخرج هو من البيرسوناج ديال كريون باش يهضر، باش يعبر على شنو بغى يقول هو، ماشي خرج لينا وقال لنا انا جون انويل شنو تنقول وشنو تنقول، لا، شد الهضره ديالو وقال له قال لو كور انت اللي غتقول هاد الهضره هادي، باش ما نبانش انا جون انويل اللي تنعبر على الراي ديالي، باش انا جون انويل ما نخرجش من الشخصيه ديال كريون، نبقى في الشخصيه ديال كريون، وانت اللي غتعبر عليا ككاتب عنده فكر مستقل، ماشي غير عاود القصه وصافي. حتى انا عندي واحد الفكر وعندي واحد لا بونسي، ولكن بغيتك انت السي لو كور انت اللي ديفلوبي ليا هاد الفكره هادي، وانت اللي تاخذ الكلمه عني. هادو من الادوار ديال لو كور. عاوتاني وشنو دار انويل؟ parle par l'intermédiaire du cœur et expose la conception de la tragédie qui est très différente de celle du drame. راح واحد لقيتها لو كور كان تيشرح لنا شنو هي لا تراجيدي. واش نظركم لو كور كي ان بيرسوناج دو لا تراجيدي غادي يشرح لنا لا تراجيدي؟ نو، سيتي جون انويل لابس الشخصيه ديال لو كور وكيحاول يديفلوبي لنا لا تراجيدي وكيشرحها لينا وكيقول لنا كومون لي زاكسيون سو ديفلوب تري رابيدمون دون اون تراجيدي. بقى لو باج اون انجلي اتس ا تشايلد اندر ترينينغ، حيت ما لقيتهاش انا سميتو ما لقيتهاش بالفرنسيه. فاش قلبت على لو باج لقيتها تشايلد اندر ترينينغ، سا فو دير سي ان انفون اللي هو كيكون غالبا من طبقه راقيه qui est attaché au service d'un roi, d'une reine ou d'un prince. هو واحد الطفل بالاغريقيه كانوا تيعيطوا ليه بايدون، لو بتي غارسون. قلت لكم هو ان جون اللي كيكون شرط انه يكون من طبقه راقيه، وهذا الشيء عادي. قلنا في لا تراجيدي هي واحد الاحداث كتخص شكون؟ كتخص واحد المجتمع اللي هو دارون سوسيال الفي، طبقه راقيه. فحتى لو باج تيكون من لي نوبل. هذا الدور ديالو شنو هو؟ كيعيش في القصر، كيكون اتاشي لو سيرفيس، يعني ملحق بالخدمه ديال ديال ان روا اون غين ولا ما كنقصدش. شوف لو باج سي با باللغه العربيه ماشي غلام ولا جاريه،
اللي كيكونوا مع الملوك ولا لا. لو باج ايت ان بيرسوناج مختلف، حيث هو في الاغريق عندهم اختلافات من طبيعه الحال الثقافه ديالهم. هو طفل يعني تحت التعلم، ولكن هو تيكون بالطبقه ديال لي نوبل، هو تيكون مرافق، يعني سيغ تيعاون كينظم. لاحظوا لو باج في القصه ديال اونتيغون راه تيقول لك خيو المواعيد ديالو، فاش جا عنده في الاخر ديال القصه قال لي شنو عندنا دابا، قال لي عندنا غيونيون، قال لي يلاه نديروا لا غيونيون. دونك لو باج عنده دور كبير، واخا هو طفل صغير ولكن كنحطوه اتاشي باش يعاون واحد الملك ولا ملكه ولا امير ولا اميره، ولكن من بعد هو كيديفلوبا باش كيولي عنده واحد القيمه كبر في القصه.